الله الرحمن الرحيم. اليوم جمعة الساعة 9:30، بلشوا اليوم ضرب الدخانيات والرصاص الحي والصجم. الله يشهد هاي 3 من عندهم ما رحموا اليوم، يضربوه 5 5 10 10. وهاي عندنا مصاويب ولا تشوفهم، هذا ولد مصاويب هاي هسه، هاي قبل ساعة ضربوا، هاي كسرية. والولد هنا ايضا انضرب، هدوا عليهم بالتوافي واعتقلوا ناس ايضا من عندنا. على مال من؟ على الناس السلميين اللي الحي نركض وطلعونا من الافرع ما ندري، اعتقلوا هواي عالم ومن ضمنهم جماعتنا معتقلين.